صدمة يا جماعة الخير. المعلومة اللي بقولها لك الآن كثير من المسلمين أول مرة يمكن يسمعونها. شفت الصفوف حول الكعبة؟ ترى ما كانت دائرية. من بداية الإسلام، من يوم فتحت مكة إلى سنة 89 للهجرة، المسلمين ما كانوا يصلون بشكل دائري حول الكعبة أبدا. طيب وش اللي تغير؟ كل المصادر والكتب والمراجع التاريخية اتفقت وتشير إلى أن الأمير خالد بن عبد الله القسري المالكي البجلي، أمير مكة في سنة 89 للهجرة، هو من أشار بجعل صفوف المصلين دائرية حول الكعبة. ليش؟ كان فيه ضيق، فالشكل الدائري ياخذ عدد أكبر من المصلين ويكون أوسع. ومن ذاك اليوم إلى اليوم وصفوف المسلمين حول الكعبة هي بشكل دائري، مثل ما أشار المالكي القسري البجلي أمير مكة في سنة 89 للهجرة. ترى هذه المعلومة مؤكدة ومتفق عليها وموجودة في كل المراجع واتفقوا عليها المصادر كلهم. عشان أريحك تبحث عن المصدر، اسمع معي هذا المصدر التاريخي المرجع المهم. تتفق المصادر التاريخية على أن الحاكم الأموي خالد بن عبد الله القسري المالكي البجلي هو أول من أدار صفوف المصلين حول الكعبة، وكان ذلك بعد تعيينه أميرا لمكة المكرمة سنة 89 للهجرة. فنقل المؤرخ أبو الوليد الأزرقي في كتابه، وهذا كتاب معتبر، اسمه أخبار مكة وما جاء فيها من الآثار بإسناد صحيح، عن جده سفيان بن عيينة قال: أول من أدار الصفوف حول الكعبة المشرفة هو خالد بن عبد الله القسري المالكي.